التمرين اليوم يتعلق بالبنيات الجبرية وهو مأخوذ من فرض محروس. التمرين لدينا إي يساوي الانترفال أوفيغ 0 بلس لانفيني، ولدينا مهما يكون إكس و إكغيك من إي كاري أون بوز إكس تي إكغيك كيساوي لنا أو إلين إكس مضروبة في إلين إكغيك. السؤال الأول montrer que T est une loi de composition interne dans I. سنبين أن T قانون تركيب داخلي في إي، يعني إلا خدينا دو زيليمون من إي خصنا نلقاو إكس تي إكغيك كذلك ينتمي إلى إي. لدينا مهما يكون إكس و إكغيك من إي كاري، دونك لدينا إكس تي إكغيك تساوي لنا الإكسبونسيال ديال إلين دو إكس مضروبة في إلين دو إكغيك، دونك أكبر قطعا من الصفر، لأن مهما يكون إكس من إر فإن إكسبونسيال دو إكس أكبر من صفر. دونك هذا يستلزم أن إكسبونس إكس تي إكغيك ينتمي إلى إي مجال مفتوح 0 بلس لانفيني، ومنه نستنتج أن تي قانون تركيب داخلي في I. Une loi de composition interne dans I. On passe à la question suivante. 2. Montrer que T est commutative تبادلي et associative جمعي dans I. Donc بالنسبة لذلك بالنسبة للجمعية on va choisir 3 éléments de I. Donc مهما يكون X و Y و Z كينتميو ل I3. دونك نبداو بالتبادلية لأنها سهلة. دونك قلنا X تي Y تساوي لنا، دونك X تي Y كتساوي لنا إكسبونسيال دو إلين دو إكس مضروبة في إلين دو إكغيك تساوي إكسبونسيال ديال إلين، بما أن الضرب تبادلي في إر يمكننا نبداو هنا بإلين إكغيك مضروبة في إلين دو إكس تساوي هذه إكسبونسيال إلين إكغيك مضروبة في إلين دو إكس، هذه هي إكغيك تي إكس. دونك وجدنا أن إكس تي إكغيك كيساوي لنا إكغيك تي إكس، وبالتالي إذن تي تبادلي في أو في إي عفوا. بالنسبة للجمعية دونك قلنا 3 زيليمون كينتميو إي، غنختارو هاد لي 3 زيليمون. دونك إكس تي إكغيك يجب أن نجد أن إكس تي إكغيك بين قوسين، دونك تي زد خصنا نلقاوها تساوي لنا إكس تي إكغيك تي زد. دونك نحسبو هادي ونحسبو هادي ونشوفو واش غنلقاو المساواة. دونك بالنسبة ل إكس تي إكغيك تي زد فهي تساوي، دونك إكس تي إكغيك هي إكسبونسيال دو إلين إكس مضروبة في إلين إكغيك، دونك تي زد تساوي لنا، نرجعو للتعريف ديال هذا القانون، إكس تي إكغيك كيساوي لنا إكسبونسيال إلين إكس مضروبة في إلين إكغيك. دونك نفس الشيء حتى هنا غنديرو الإكسبونسيال، هذا هو العنصر الأول وهذا العنصر الثاني. دونك إكسبونسيال ديال إلين العنصر الأول اللي هو إكسبونسيال إلين دو إكس مضروبة في إلين إكغيك، دونك مضروبة في إلين دو زد تساوي لنا إكسبونسيال إلين إكسبونسيال، دونك غادي تعطينا إلين إكس، هاد إلين مع إكسبونسيال غيطيرو، غتبقى لك هنا إلين إكس مضروبة في إلين إكغيك مضروبة في إلين زد. دونك أنا حسبنا هادي، الآن سنحسب إكس تي إكغيك بين قوسين إكغيك تي زد، دونك تساوي إكس تي نفس هنا نفس إكغيك تي زد تساوي لنا إكسبونسيال إلين العنصر الأول اللي هو إكغيك مضروبة في إلين العنصر الثاني اللي هو زد، دونك تساوي تساوي إكسبونسيال
دونك هنا عندنا اكس العنصر الاول وهذا العنصر الثاني، هذا كامل عنصر. دونك كتساوي لنا اكسبونونسيال الين العنصر الاول اللي هو اكس مضروبة في الين العنصر الثاني اللي هو اكسبونونسيال الين ايكغيك الين زد. دونك الين اكسبونونسيال الين ايكغيك الين زد. دونك تساوي اكسبونونسيال الين اكس، هاد الين مع الاكسبونونسيال غيطيرو، غتبقى فقط الين ايكغيك مضروبة في الين دو زد. دونك وبالتالي اذا حنا وجدنا ان اكس تي ايكغيك تي زد تساوي اكس تي ايكغيك تي زد، ومنه فهذا تي تجميعي في اي. نمر الى السؤال الموالي. 3. Montrer que T admet un élément neutre dont I à déterminer. Donc لدينا مهما يكون X ينتمي إلى I. بالنسبة للعنصر المحايد يجب أن نجد أن X T نسميه Y، ما نسميوش E، لأن قد هاد E يقدر يكون هو الإكسبونونسيال. دونك باش ميوقعناش الخلط، X T Y تساوي X، هذا هو التعريف ديال العنصر المحايد. دونك هذا يكافئ لنا أن إكس تي إيكغيك هي إكسبونونسيال إلين ديال العنصر الأول اللي هو إكس مضروبة في إلين العنصر الثاني اللي هو إيكغيك يساوي لنا إكس. هذا يكافئ لنا أن دونك نتخلصو من هاد الإكسبونونسيال، غندخلو عليها بالإلين، غيبقى عندنا هنا إلين دو إكس مضروبة في إلين إيكغيك كتساوي لنا إلين دو إكس. هذا يكافئ أن دونك عندنا إي راه المجال مفتوح مضروب ليش لانفيني، دونك معندناش الحق نقسمو على هاد إلين إكس، لأن إلا كان هنا واحد إكس كيساوي واحد دونك غيكون صفر وما الحق نقسمو على الصفر. دونك شنو غنديرو، غنعملو بإلين دو إكس باش منوقعوش في قسمة على الصفر، عامل هاد الإلين إكس نرجعوها لهاد الطرف ونعملو بإلين إكس، غيبقى عندنا هنا عامل الإلين إيكغيك، هادي إلا رجعت لهنا غتولي موان إلين إكس، دونك إلا عملنا بإلين إكس غيبقى عندنا هنا موان زان تساوي الصفر. إذا هذا يكافئ أن دونك قلنا هنا مهما يكون إكس ينتمي إلى إي. هذا العنصر المحايد مازال ما عرفناش لين كينتمي. دونك مهما يكون إكس كينتمي لإي، دونك هذه إلا كان هذه ما يمكنش تساوي الصفر، لأن قلنا مهما يكون إكس كينتمي لإي كتساوي إكس إلا الصفر إلا كان إكس كيساوي واحد، ونحن قلنا أنه مهما يكون إكس ينتمي إلى إي، يعني كما بغا يكون هاد إكس من إي. دونك بالتالي شنو غيبقى عندك هنا إلين إيكغيك ناقص واحد هي اللي كتساوي الصفر. إذن هذا يكافئ أن إن إيكغيك كتساوي واحد، دونك هذا يكافئ لنا أن إيكغيك كتساوي أو. دونك العنصر المحايد هو أو ينتمي إلى إي، دونك سيكون كينتمي لهاد إي. وبما أن تي تبادلي في إي، دونك لا داعي باش نبينو أن إيكغيك تي إكس دونك كتساوي إكس. دونك بلا ما نبينو أن إي أو تي إكس كتساوي إكس، دونك لأن هذه تبادلي. نفس الشيء بالنسبة للعنصر المماثل، دونك إلا كان تبادلي كتبين أن إكس تي إكس بريم كيساوي العنصر المحايد أو، بلا ما تعاود تبين إكس بريم تي إكس كيساوي أو. دونك احنا وجدنا العنصر المحايد وينتمي إلى أو إلى إي عفوا، العنصر المحايد بالقانون تي فهاد إي هو أو، هو l'exponentiel. رابعا montrer que I moins 1 est une partie stable de I مزودة بهذا القانون تي. دونك باش نبينو أنها ستابل من هذه، يعني إلا خدينا عنصرين مهما يكون إكس و إيكغيك كينتميو لإي كينتميو، يعني هادي ستابل من إي مزودة بتي، يعني خصنا ناخدو عنصرين من إي موان زان أو كاري. دونك خصنا نلقاو شنو خصنا نلقاو أن إكس تي إيكغيك كذلك خصو يكون كينتمي لإي موان زان. عاد
تكون une partie stable de I مزودة بالتي. دونك هنا بالتالي هذا توضيح فقط عفوا. ما يكون x و y من I moins 1 au carré. دونك عندنا x t y يساوي دونك e ln x مضروبة في ln y ينتمي إلى I moins 1. علاش؟ لأن كنعرفو مهما يكون x من r فإكسبونونسيال دو x أكبر من الصفر. وبما أن أولا هذه يمكن أن نشير إليها قبل كاع ما نذكر هذه. عندك بما أن، علاش؟ لأن لكل x و y من a moins 1 au carré فإن ln x مضروبة في ln y تخالف الصفر. دونك ln x كتخالف ln y كتخالف الصفر، جداؤهما يخالف الصفر. ومنه فإكسبونونسيال ln x ln y يخالف الواحد. دونك كينتمي ل I moins 1 لأن هذا ما كانش التعبير لا يساوي صفر. إذا هذه ما غتكونش إكسبونونسيال دو صفر، غيعطيك واحد دونك. وبالتالي لكل x و y من I moins 1 au carré فx t y اللي كيساوي هذا التعبير ينتمي إلى I moins 1. ومنه فهاد t هاد I moins 1 مزود بقانون t جزء مستقر من I مزود بقانون t. دونك أو عفوا ف I moins 1 ومنه I moins 1 est une partie stable de I مزودة بقانون T. تقبل السؤال الموالي. Montrer que I moins 1 مزود بقانون T est un groupe commutatif. دونك وجدنا أن I moins 1 جزء مستقر une partie stable جزء مستقر من I مزود بالتي. بالتالي كيورث منه لي كاركتيرستيك تاعو. دونك يعني غيكون هاد، يعني بما ان هاد التي وجدنا تبادلي وتجميعي وقبل عنصر محايد او، دونك نفس الشيء هنا فاي موان زان مزود بالتي غيكون تجميعي وتبادلي والعنصر، بما ان العنصر المحايد في هاد اي مزود بالتي هو او، وهاد او كينتمي لاي موازان، دونك غيكون عنده هو نفس العنصر المحايد ديال اي موازان مزود بقانون تي. بقى لنا شيء واحد نبينوه، ان كل عنصر من اي موازان مزود بالتي اي موازان يقبل مماثلا بهاد تي بالقانون تي. دونك هذه اللي بقات لنا باش نستنتجو ان هاد اي موازان مزود بالتي تان جروب كوميتاتيف، زمرة تبادلية. دونك شنو غنديرو؟ لكل اكس غناخدو من اي موان زان لدينا اولا بعد الا كان لكل اكس من اي موان زان غيكون عندك الين، هذا غنذكرو بها الين دو اكس يخالف الصفر. وبالتالي باش توجد لي ليمون سيمتريك كدير اكس تي مثلا، هذا نسميه اكس بريم تساوي، خصها تعطيك العنصر المحايد. قلنا بما هاد تي تبادل بلا ما نعاودو نحسبو اكس بريم تي اكس، دونك هذا يكافئ لنا
xt x prime هي exponentielle de ln x مضروبة في ln x prime دونك تساوي لنا e. هذا يكافئ لنا أن دونك ندخلو بالاكسبونونسيال غيبقى عندك هنا ln دو x مضروبة في ln دو y يساوي ln دو e اللي هي واحد. دونك هذا يكافئ أن عفوا ليس y ln x prime. دونك هذا يكافئ أن ln x prime يساوي واحد على ln x. قلنا ln x يخالف صفر، إذن هذا يكافئ أن x prime يساوي exponentielle ديال واحد على ln x. دونك ينتمي إلى i moins 1. وبالتالي إذن جميع عناصر tous les éléments de i moins 1 جميع عناصر i moins 1 تقبل مماثلا بهذا القانون بالقانون تي. دونك بالإضافة إلى النتائج السابقة بلا ما نكتبها، ولكن نتوما ضروري تكتبوها أن إي بما أن إي موان زان جزء مستقل من إي تي دونك غي الفاريتي سي كاركترستيك اللي هي لا كوميتاتيفيتي لاسوسياتيفيتي و ليليمون نوتر اللي هو بدورو كينتمي لإي موان زان. دونك وعندنا هنا شاك إليمون دو إي موان زان أدمي انسيميتريك بهاد لا لوا تي. دونك اون كونكلو كو إي moins 1 menu de loi T est un groupe commutatif. شكرا لكم على تتبعكم، ونلتقي مع تمرين أخرى. شكرا لكم.